في البليده، دويره، عين بنيان، بابا حسن، تيبازا direct، زرالدا، سويدانيه، سيدي عبد الله. هاي ليك وين رانا. انا عجبتني الاجواء الجميلة، السحابة اللي راها تدور، الشتا ما كاينش هنا جماعة. حنا جيت بويره، جيت بومرداس، خليناها تصب شوية، هنا ما كاش. ايوه الملعب تاع هاوليك الملعب تاع بابا حسن، شفتوه شوية يبان شوية برك. شنو هو الطريق خير منه، ما راهش يبان مليح. حنا في الطريق السريع المؤدي الى زرالدا. وكا حنا ندخلو للمعلمه، كي نوصلو للمعلمه نصورو لكم شوية من المعلمة. رانا في الجنوب الغربي للجزائر العاصمة، الجنوب الغربي. نعم. الباطيمات هذو ما شاء الله مشبحين طريق السيار، طريق السريع هذا ماشي سيار، ونفس السوق. صفينا الفيديو شوية هكذا. هذه هي الجزائر، دويره الرحمانيه، جزائر تيبازا. حنا منين ندخلوا؟ معلمه. معلمه. جات لنا رحله.